السلام عليكم خوتي الطلبه، نكملوا ليكزيرسيس ديالنا. وصلنا دابا للسؤال الثالث. اللي اول مره غيشوف هذا الفيديو خصو يرجع الفيديو الاول، غادي يلقى الرابط ديال الفيديو الاول اسفل هذا الفيديو. اذا نكملوا. قال لك هنا السؤال الثالث: دوني لي زيليمون جيوميتريك دو لا تراجيكتوار لو فيكتور unitaire طو لو فيكتور unitaire نورمال اي لو رايون دو كوربير ار سي. اذا غنبداو بطو. طو شنو كتساوي؟ هي لا فيتاس على لو موديل ديال الفيتاس. هذه علاقه الفيتاس راه خرجناه في الفيديو السابق، هي هذه، ولو موديل ديال الفيتاس هي خرجناه في الفيديو السابق. هنا واحد العلاقات مهمه كاين في الترموديناميكانيك دو بوين، خاصكم تكونوا عارفينهم. 1 موان كوس اوميغا تي ايكال 2 سينيس كاري اوميغا تي سور 2، و سينيس اوميغا تي ايكال 2 سينيس اوميغا تي سور 2 فوا كوس اوميغا تي سور 2. هادو ضروري خاصكم تكونوا عارفينهم. دونك نجيو نكملوا ليكزيرسيس ديالنا. غادي نديرو طو شنو كتساوي. لا فيتاس، ها هي لا فيتاس، هذه هي لا فيتاس غنحطوها هي ار. هنا نجيو ديريكت نعملو بواحد ار اوميغا، عامل لي واحد ناقص كوس بليس ار اوميغا سينيس اوميغا تي فوا جي على لو موديل ديال الفيتاس هو هذا 2 ار اوميغا سينيس اوميغا تي سيغ دو. متفقين معاه؟ هاد ار اوميغا غتمشي مع هاد ار اوميغا غتمشي مع هاد، وغتبقى لينا واحد ناقص كوس اوميغا تي. نمشيو غير دقة دقة باش نفهم. بحال هكايا 2 سينيس اوميغا تي. وهاد العلاقات دابا بعد غيخدموا لينا هنا. واحد ناقص كوس اوميغا تي شنو كتساوي؟ راه هي 2 سينيس او كاري. وهاد العلاقات راه صحاح. باش تاكد عطي لهاد اوميغا تي واحد القيمه، نديرها بالكالكيل وشوف واش غتساوي هاد القيمه هادشي. عطيها واحد القيمه وشوف شنو غادي تساوي. وهاد الشيء في اي زائد سينيس اوميغا تي في جي ياك على 2 سينيس اوميغا تي سيغ دو. كيف كتلاحظوا معايا هنايا سينيس او كاري اوميغا تي سيغ دو غتمشي واحد الوحده هنايا، ولكن قبل هنايا ما غاديش تختزن لينا هادي مع هادي. دونك حتى هي خصنا نعوضوها بهاد العلاقه. هاد سينيس اوميغا تي اللي كتشوفوه هنايا خصنا نعوضوها بهاد العلاقه. كيف كتلاحظوا معايا عوضت غير هاد سينيس اوميغا تي باش بهاد 2 سينيس اوميغا تي سيغ دو فوا كوس اوميغا تي سيغ دو. ها هي عوضتها هنايا، وهذه ديجا انا عوضتها. هذه كيف كتلاحظوا معايا عوضتها بهاد القيمه هذه 2 سينيس او كاري اوميغا تي سيغ دو. غتعوض. دابا غيبقى لنا غير الاختزال ياك. كيف كتشوف معايا هنايا عندنا سينيس او كاري اوميغا تي سيغ دو. غتمشي واحد الوحده مع هذه وواحد الوحده مع هذه، وغتبقى لينا هي جوج غتمشي مع هادي وغتمشي مع هادي ياك. غتمشي لي هاد الجوج غتبقى سينيس اوميغا تي سيغ دو في اي بليس. وهادي غتمشي مع هادي غتبقى لينا بليس كوس اوميغا تي سيغ دو جي. وهادي هي طو. كيف كتلاحظوا معايا هادي هي طو. باش تخرج طو خاصك تكون عارف هاد العلاقات كاين في ميكانيك دو بوين، خاصكم تكونوا عارفينهم. دونك بحال هكايا خرجنايا طو. دابا غنخرجو نورمال، فيكتور يونيتير نورمال. هاد فيكتور يونيتير نورمال اشنو كتساوي لينا؟ هي ديريفي ديال طو سيغ دي تي على لو موديل
الديريفي ديالاش ديال لو موديل ديال دي طون سور دو تي. يعني شنو غادي نديرو؟ غنشدو هاد الطون، هادشي دي طون سور دي تي، غنشدو هاد الطون اللي حصلنا عليها دابا غنديرو ليها ديريفي الشقاق. هادي اول حاجه. غنشقو هادي. شناهي المشتقة ديال سينيس اوميغا تي سيغ دو؟ المشتقة ديال سينيس اوميغا تي سيغ دو، لاحظوا معايا شنو كتساوي. كنشدو هاد اوميغا تي اللي في السين كنشقوها هي الاولى، وبعاد كنشقو السين هو الكوس، والمشتقة ديال اوميغا تي سيغ دو هنايا غدير اوميغا تي مشتقة فوا جوج ناقص اوميغا تي بلا اشتقاق فوا جوج مشتقة على جوج أس 2 هي 4. مي غادي ديرها تعطيك اوميغا سيغ دو كوس اوميغا تي سيغ دو بحال هكا. ونجيو غنعوضوه هنا. كذلك نفس الشيء بالنسبة لكوس اوميغا تي سيغ دو. كوس اوميغا تي سيغ دو هي اوميغا تي سيغ دو، هذه مشتقة ديال الكوس شناهي؟ هي موان سين تي سيغ دو، والمشتقة ديال هادي راه هي اوميغا سيغ دو سينيس اوميغا تي سيغ دو. وغتجيو غتعوضوه هنا، هي ناقص اوميغا سيغ دو سينيس اوميغا تي سيغ دو. هنا راه جي وهنايا اي. على شناهو هاد الديريفي هذا اللي درنا دابا كنديرو ليه لو موديل. غنشدو هذا وغادي نديرو ليه الموديل وغيولي لي بحال هكا. دابا غنكملو، غنشدو هاد الديريفي ديال توصيغ ديتا غنديرو ليها لو موديل. باش نديرو ليها الموديل كنشدو هادشي كنديرو ليه الجذر كامل كنديرو ليه او كاري، كتعطينا بحال هكا اوميغا او كاري سيغ 4، وهذا او كاري كوس او كاري اوميغا تي سيغ 2 بليس اوميغا او كاري سيغ 2 سينيس او كاري اوميغا تي سيغ 2. ياك هادشي غنعملو هنا بواحد اوميغا او كاري سيغ 4. ياك غنعملو بها. شنو غيبقى لينا كوس اوميغا تي سيغ 2 بليس سينيس كاري اوميغا تي سيغ 2. وهذا شنو كيساوي لينا واحد. كتبقى لينا الجذر ديال اوميغا او كاري سيغ 4. وهذا هنا او كاري مع هاد الجذر غيمشي، غتبقى لينا اوميغا و 4. الجذر 4 شحال هي جوج، غتبقى لينا اوميغا سيغ جوج. اذا هنايا شنو غنديرو اوميغا سيغ 2. كيف كتلاحظوا معايا هادي غتختزل مع هادي وغتختزل مع هادي. شنو غيبقى لينا كوس اوميغا تي سيغ 2 اي موان سينيس اوميغا تي سيغ 2 جي. وهذه هو لو فيكتور اونيتير ان. بقى لينا اخر سؤال هو كالكيلو لو غايون دو كوربيغ ار سي. باش نكالكيلو لو غايون دو كوربيغ ار سي عندنا واحد العلاقه كتقول لك هي الفيتيس او كاري سيغ لاكسيليراسيون نورمال. هاي الفيتيس وهاي لاكسيليراسيون نورمال، راه درناها في الفيديو السابق، غتلقاو الرابط ديالو اسفل الفيديو هذا. ياك غنديرو ار سي شنو كتساوي. غنشدو هاد لا فيتيس غادي نديرو ليها او كاري. هادي اول حاجه، نشدو لا فيتيس نديرو ليها او كاري. شنو كتساوي لينا؟ هي ا اوميغا او كاري هنا متطابقه هامه ناقص 2 ار اوميغا او كاري زائد ار او كاري اوميغا او كاري كوس او كاري اوميغا تي. ياك زائد
زائد ار او كاري اوميغا او كاري سينيس او كاري اوميغا تي سيغ دو، و اي او كاري هي واحد و جي او كاري هي واحد. كتلاحظوا معايا هنايا عندنا غنعملو بهذه ناقص زائد هنا ار او كاري اوميغا او كاري سينيس او كاري اوميغا تي. هذه هي لا فيتيس ديالنا. كيف كتلاحظوا معايا هذه متطابقه هامه ياك، كاري وهذه او كاري. دابا شنو غادي نديرو غير لو غايون دو كوربير ار سي شنو كيساوي. وقبل منه خصنا نشوفو في هاد لا فيتيس او كاري شنو عندنا، واش عندنا شي اختزال ولا شي حاجه. كيف كتلاحظوا معايا عندك هنايا الكوس او كاري اوميغا تي، وهنا عاوتاني السينيس او كاري اوميغا تي. دونك غادي نعملو هنا بواحد ار او كاري اوميغا او كاري عامل نعملو هنايا نديرو بحال هكايا. اوميغا تي بليس ار او كاري اوميغا او كاري عامل لي اش كوس اوميغا تي او كاري زائد سينيس اوميغا تي او كاري. وهذا كيمشي لينا لواحد، ولا غادي تبقى لينا هادي مع هادي هي جوج ار اوميغا ار او كاري اوميغا او كاري ناقص جوج ار اوميغا او كاري كوس اوميغا تي ياك. هنايا غنعملو واحد اثنان ار اوميغا او كاري عامل لواحد ناقص كوس اوميغا تي ياك. هادي هي لا فيتيس او كاري. دابا غنعوضو فو غاين دو كوربير ار سي، نعمل واحد ناقص كوس اوميغا تي على لاكسيليراسيون نورمال. لاكسيليراسيون نورمال خرجنا هي هادي ار اوميغا تي سينيس اوميغا تي سيغ دو. كيف كتلاحظوا معايا هنا عندنا واحد ناقص كوس اوميغا تي. كيف قلنا بان واحد ناقص كوس اوميغا تي كيساوينا جوج سينس او كار اوميغا تي سيغ دو. هادي درتهم في فيديو سابق. غنشدو هادي غنعوضوها هنايا اوميغا او كاري عامل لي جوج سينيس او كاري اوميغا تي سيغ دو. ياك كيف كتلاحظوا معايا هنا غادي ندير النشر. بعد ما غندير النشر تولي 4 ار او كاري اوميغا او كاري سينيس او كاري اوميغا تي سيغ دو. كيف كتلاحظوا معايا ان واحد السينيس غتمشي مع واحد السينيس، واحد اوميغا او كاري غتمشي مع واحد اوميغا او كاري، ار غتمشي مع ار غادي تبقى لنا 4 ار سينيس اوميغا تي سيغ دو. وهذا هو لو غايون دو كورفير ار سي.